أزول إميانين تيميانين إمسلين تيمسلين ماد راديو، مرحبا بكم. بركة ديالنا اغتيزين تومرت نيما لساد اللي غادي نحت حاضر يا ترابوت نحواش ترابوت نحواش انت فرقلت كل الأعضاء، ولكن منا وقيسن حاضر ديالنا غيد السي محمد أشاريت. مرحبا بك، بارك ديالنا. مرحبا. حاضر ديالنا حسي الصديق باقدير. بارك الله مرحبا فيك. بارك ديالنا حتى الدراري ياضنين يسمعون سنين يا حن كينا السي محمد واللي حضرني كله تنغمس. مرحبا السيد حاضر انتي الدراري الايقاع ينصل الاعضاء اللي راه نتشكر الوقت اللي داخل كان وسدتها، يعني اش كان تضحى انتي داك الوقت نسن. نتشكر السي ياسين، السي فؤاد علالي، مروان ايت عبد المؤمن، احمد قدوري، عبد الخالق عمي علي، عبد الفتاح بالحسن، اشرف عبد المؤمن، عبد العزيز ايت عبد العالي. نتشكروا لا السي عبد الجليل بن طالب، السي جمال ايت سعيد، وعمر المرابط. السي صديق طبعا الناطق الرسمي ماشك الناطق الرسمي غير غتي زويري بعدا. مرحبا سروم بركة نحكوا له كنا ولا حتى الاعضاء اللي نغسل اللي هادي نحوري حاضن غماس النوسيس. قبل انساول فماس نتربوت دري الفضول شكون غير هذا كن حاضر نزري يتبين كله تقام يعري من كله تمزي من الشباب الاعمار الاعضاء الفرقة من الى في الحقيقة سميتو مزيان السؤال دابا هنا، يعني كان مهم لان المجموعة الحمد لله اصلا تاسست غير الظروف، حيت في الحقيقة البداية بعد باش التسنت غير طريقه ان ممكن تشكل تربوتات، حيت راه من الصعب جدا انك تتوج الثقافة وماس مثلا نيط المنطقة اللي جوجل الثقافة يضني تويستي تسمى مدينة، راه هذا راه في حد ذاته انجاز. يا راه دا حتى سولت فما سن البدايات. بالنسبة للاعمار متوسط الاعمار لا الدراري ديت ما بين 34 35 الى الدراري 18 عام 17 عام. ولد ديال 8 سنين غير غمس الدار البيضاء، يعني اما غنفتس مازال حتى الا يعني المنخرطين الجمعية اللي وصل مزينين مزينة. اللي الله درت 12 عام 13 عام كنا قرا 10 سنين بدا يتبين بانه نكوني زعما كوني انا كالفرصه الدراري نعلم دادي غندمجن مكليني مستوى نكوني الفرصة دي خاطر ننخ. السي محمد لا التخصصات نساول في الاعمار، ولكن غير هذا نزرع الشباب يعني راه كان مغرح واش كويان دارون كويان كيكون داروني المصدر الدراسي اي غير كنا فرح ايلان، يعني نكوني اصلا كيف ما قلنا سي صديق انه المجموعة تاسس ديك الظروف، يعني ولي السنين اصلا هاد المجموعة غير طلبات كان، يعني قبل هادشي كان كاين قبل هادشي خص الدار البيضاء الطلبات كان، يعني انتيني كل ديال دار الطلبات كل دور ما يمكنش تسكر نفس التخصص، كل ديال دار التخصص. لا نجيت نغديك الطلبة، لا نجيت نغولي تخرجني ناس وكساد، لا نجيت نغولي تخرجني مشتاي تخدمن، لا نجيت نغولي قراني نضيك، يعني كل ديال التخصص نسي لا ما داري لا الماستر الا ما داري لا ما نجيت نغي قال الاستاذ ادور وريفات ديال غادي حاضر قديتها. لا الدراري زعما الطلبة نتمنى التوفيق ان شاء الله تونتني، يعني احواش نجي نكوني زعما غير ديال يعني التراكيزه النغمكات الاساسية ديتها، وانما يعني داس نسكريت الحاجة اللي ثانوية، وانما داس نكات الاهمية كبرى. حتى غير الا ما يسفل حواش يتيني او مدن الطيف الشغل ودرس ما تسكان غير نفاس كان حواش غير فاك زعما اختفيت غير هذا حن المسار الدراسي باش تبينات ريحه نساول زعما بلي اتي حواش وريقيات غوسان اللي نسكر زعما غير اشكو ودار حما نسكر ولا مدنا واش كان سكن حواش اشكو ورطيف الشغل غير كليسانتيني، ولكن ارتسكان سيات الغاية سيال الهدف. اييه دارون تخصصات كاين تغرية الاعلام، ربما تنسي كاع ملي دارون حتى غير الاجازة الفرنسية سي صديق الى الدراري الاجازة الانجليزيات لا العربيات لا علم اجتماع الا القانون لا l'économie كاربي لان التخصصات، يعني ورانسكاري نفس التخصص، وانما يعني كل ديال ديسكر تخصص كيف ما تنيس كما حوايج ورنسكير زعما نكوني كركيزه اساسية مكدها يتنخ، وانما نكون فيش نجتمع الى محبة النغد باش انت انسوس الهوى النخ وكان. السي صديق ريحه كنت ساقصح كنا غنساو غنا تفرقالت، يعني باين نساو في اكدز زاكورا المناسبة يد نترحم في كله اللي موتنين غماس الفيضانات كورانين غماس زاكورا ولا النواحي اللي سن الفيضانات. من زاكورا سكازا زاكورا يغتبدا تربوت النون. غير في الحقيقة نكون الخير دي نويتي تهضر ميدنا لدنفا الميدان. ما انا كنت نيتوفا ما انا سكواس بالضبط تبدا المجموعة. المجموعة تاسس غير غماس 2012 غير كازا. كازا سميتو بالفضل ناسين الطلبة سميتو كيورن فكرنا مزيان نان مانيك ورد مانيك خصنا نسكر الحاجة اللي راه يبقى يعني موروث ثقافي باش نعرف الثقافة لنا غماس الدار البيضاء، بحكم ان بدايتنا يعني ور بزاف تيسانو حوايج ماشي زون الصورة اللي يعني بالمناسبة وريتو الدار سيدي ربات ديال الشفاء يعني الاخ كاتشنديتنا انتيغان الرئيس المجموعة عبد الاله ترحيانت، ولكن اللي غتوقعت الحادثة مسكين اكتشاف ربي. المهم غير قلت الحادثة خصيقا. المهم ملي غامت المجموعة تاسست 2012 بالفضل الطلبة مثلنا ديال المبادرة استدعى سميت السيدة اللي سمينا الرئيس المجموعة الى ندير مدنيا اللي روقيا الطلبة يقول نخدم داس خدمنا في الشركات فهمتي صافي تبدو غير كان الحمد لله هاتي غصد من 2012 2016 اقودن اغنبدا دغنا بلاتي خصك ادن غير اطار قانوني اللي راه غيأطر المجموعة باش هادو تخدم عشوائيا. نفكر باش نسكن الجمعية اللي بالمناسبة هي جمعية احواش تفرقات للثقافة والتراث والفن. انت اطار قانونيا و même temps راه تخدم كمجموعة يعني بالمناسبة كتزون تيمغري وزون الحفلات زون يعني المهرجانات وقتا غير كان المهرجان كان officiel تخدمت باسم الجمعية وقتا غير الحال غير تمغراد ميد التليفونات الحمد لله مدنيا كل تاكمات. الهدف مكليسه مني حقيقة هو ان تضامن قراتنا غير تميزير يعني نتمقر الدراري شكون كرياتين زماني غير الزاغ كرياتين زماني غير خدم كمثال، ولكن وقت خلات المناسبة تقول له نتاوي الرجا باش الدغنمون نسوس الهوان في الجيش. إغا كني ما داوني ستينا الصغ متفرقالت مانيكس ديوش كايز ما تختار مسكي تفهمت دولة تن إلا تربوت تلتحق تفهم دي سمات نغد تحضر ما لا تفرقالت الاسم ودورنا نكون عندنا باش نعرف باش اشكون لنا دوران ديتنا شكون يا ولكن باش هي لي القرار اتي تربوت راه داس الصغار حيت الطلبة واللي فكرني السيزور باش اتسمى سميتو كان كله غير الموضوعات المنطقة اخ كله نكر غير ناخذ تيش السمية التسميات انت فرقال، ولكن الحمد لله تي لانت المجموعات اللي قبل منا انت درتيني احواش اكدز، ولكن لانت المناطق اللي déjà من افلاندرا لا اكدز يعني لانت تيروب بيضني الحمد لله تدنا نكون داسين الصيت الحمد لله حيت الا الاستمرارية دي واكب سميتو تغيرات العصر. شكون تمنات ما يمكنش تتفق غير الثقافة تعرفت الثقافة او ميم خصك تواكب العصر لانت المستجدات. سي محمد تعجبت تواكبت العصر تريد تكرا غير كان نيت تواكبت العصر يعني من بينها انها تخدمت السوشيال ميديا. يعني اشكو درتي لي حوايج تخدم السوشيال ميديا يعني هاد انت كتعرفن بزاف كيف ما الناس دي قد لانت الفراقيه دنين تخدمت وانما وراه تخدمت بزاف وانما زندي درتي لي الطفرة اللي هي نوعيا كوني نستخدمت اللي هي نركز بزاف على السوشيال ميديا يعني دينا كاع خص تشكل خدم دينا كاع خص نمتن بزاف. لا ديال النوع التسويقي او غير الفكرة اللي الناس تقنيت بخصوص الاسم التسمية تفرقالت يعني شكون قلنا لنا احواش اكدز يعني نكون اذا انت زنديكني غير كاع خصك من داك ما كنتيش كامل كنتي راميني غير اكدز يعني اكدز شكون قلنا كان معروف بصفة عامة بزاف ندوران كان باش انت نميز نكون احواش النغ زعما يدي صغنا الدراري اللي تندي في الفرقة باش انت انا تميز الفرقة النقد انتيني احواش نتفرقالت. ولكن غير كتنيتي نكا كله ايتو ودوار ولكن زعما ماني كستمان ميزي ساغ نتاش كان عند نتاش كان الدراري وانتيناتي راه نخارط غ ماس الفرقان غد ماني كاس كله تمان دمش كتقام غاصاد غير الفرقان. بالنسبة للمجموعة اللي اختي تاسست كلشي ما كان طالب كل ما درت للرغبه يعني درت الميول الجانب الفني الحواش هادشي داز نتيني مرحبا بك. وقت انا ديك السودا السياق. يحترم يونس ديال الفرقة هاتي تتجا تخدم ديك ديما الحمد لله. ولكن وانا غادي ربي مثلا كادلاش كانت الظروف نعد ورتساعد سول الظروف باش ديك استمرت يفتو الا ديما الحمد لله الخلف ديما الخلف الا حيت غير كليسا من اللي داخل الجمعية كاغيان سميتو الدفعة باش نشتغل مزيان باش حتى الدراري اللي مثلا لا الدراري ولا تقران غير المدرسة مثلا غير ابتدائي حبا الفن العمل اللي تظهر مثلا قدام الناس ان المجموعات السوداء مزيان تبع عن الصفحات على الفيسبوك سميتو يعني قداش نيان الانجاز عرفتني تعجب غير بالاسم التسمية افريقيا اصلا سيات افريق افريق هو الحصار او شيء من هذا القبيل. افريق نتني افريق زعما اللي نتسوتو اللي كران تغوصا. انا غادي شكا التسمية نتفرقلت حيت نكون شكا غيط المنطقة غوكدز نيت ولكن تلقى شوية يعني تشكا تخطو الزمت فهمتي يعني غير كان ستلاي الصغان غساد صحني هاك مش كتلقى مغمس الفرقة زعما واش تحزي سورتي جاوبني غدي كاستود. لا الحمد لله علاش زعما البرنامج باش لو نحبوك راه المعلومة مرحبا اللي زعما غير علم ربي راه تنيني لا كلنا ان شاء الله. بالنسبة للاعضاء اللي دار حلانين مجموعة حاليا لندن تقريبا 28 الاعضاء ولكن وراه كلهم تمونوا المناسبة لا 28 تبارك الله العدد انه ودان غير اصلا تحدي مثلا transport ما يمكنش transport هذا اسمه كلشي 28 زايد ربي العوان حتى خفتي كانت مغراتي وراتي تادي تكساوي لان العادة تساويت الجيش تساويت الجيش انا تساويت على حسب maximum باش تلعب تاع الصورة وراه تفوتوا 16 واحد ال maximum واخا التيلي بنادم اللي كيتينين راه صعيب ولكن ما بين 14 حتى 16 باش تويت الفرقة تلعب بخير وعلى خير تويت ناخذ transport تصوري تنز بخير وعلى خير. غير سيادة الفكرة مكدينا الصديق نيت يعني بديل زعما المناسبات مكات المهرجانات اللي قلتي لي زعما اللي الطلب العدد بزاف تدار 22 واحد 25 واحد على حساب يعني اللي ندغ المناسبات اللي مزينين غير زنتين واسد نيت اللي طلبت غير الايقاع هاد غير نويز 10 ميدنا مكده يعني على حساب المناسبة وانما نكون اذا نسكر لان ما يسمس يعني ماشي زون نفس الاعضاء اي تدون ديما ارسكر متولا اي نسكر تولد على حساب يعني سيدنا بحال مثلا يسير الايقاع يسير غير يميك الايقاع دولي شطحنين على حسب يعني مكاد نكون سنتوي الاعضاء نحضر المناسبات وراه يوم تغامر حالي غير الذاكرة كراهو. لا لا الحمد لله الهدف ان المجموعات تخدم نقصان والنيفتن اي فكت الصورة افعلنا قال الهدف اما زون دي خفتان كي زون دي غفتوات زون دي غفتويات الحمد لله كلنا نلقى حتى اريد غير الهدف ربح مثلا مادي فهمتي واخا فعلا نتيجة ربما اداه تعاون خصوصا الطلبة الله يكون في العوان مثلا ولا اللي كان المدخول يعني تلقى المناسبة باش نتني داش نتي بعدا اولوية باش يفتوا باش نتعاون يخدم او ميم طون راه الحمد لله نلقى كل نشكو دويلي في التونين تبارك الله السودان ذاك كانت الصورة تزايد المجموعة الاضافة لقدام. داري غير ينوسقسين كان غير هاد اللي غادي نحتحضر كلكم تحوش مزيان ما غتعلم الخير ما غتلمدم ايكا تشوف فهمتي غير دم من غير كليسانتين غد تلمدم غدي كاع هواية من بعد تعلم ماكسيمي كنغد تجاوب يعني مكليزه من غير الاول ديجا شي راه غنمشيو هاد القضية تاع يعني حواش يعني قلت نكون دغيا كي ما يسن يتغنى اريكا تلونت اريكا الناقوس اريكا الدندوم يعني انك تنسرس يعني انك تنسرس دا تيتعلم يسناس يعني هاد ما تيديوين نكوني اصلا البلاد كتفرقالت يعني كتني كنمزي دا تمنات غير حوايج يعني هاد راه كيتلي لنا غير الهواسنا عندك شمتا حواشه تعلمتي مكا دار تعلمتي مكا دار تعلمتي مكا هاد نكون ناس السودا يعني اذا شكشم زيد الدراري مزن حتى وزيد نتاس البلاد يعني نكون الدراري مزن داس هناك الفرصة يعني زون هذا هو الغني كاين كغاسي الدراري تيتعلم يعني مكاد نيت زعما نسني يعني كلشي كل جن تضبط الا انك زعما الدراري تتوفق كل جن زعما تتوفق كات المهمة وانما الاغلبية تيتكازون ديك النساء متعدد التخصصات يعني انك تنسرس راه كيقضوا الغرض يعني مكاد وراه تشكل تا وراه غيتشكل تا المشكل يعني بحال. مثلا نقول حاضر كران الدراري ازيد لا ما تعاودني يعني مكتزامين ورتن بديت يعني نكون بحال مثلا زونداميني سي الصديق الناطق الرسمي لنا يعني انت تندي تغنى هذا الشاعره هي تبارك الله هذه تغنى هذا ديك تاكنزا غاري شطح تاكنزا ستيني تالونت عفوا. والله ودي غير زعما من اللي غنحس فين باش نفك المصطلحات باش تبين الصورة. ما كاينه سي صديق ما غتلمت احواش. احواش في الحقيقة نتي حاله خاصة. علاش مثلا كان حيت كاين الى داريان المزيج ما بين الثقافة البلاد، حيت نكون نفاد مدن فيض بعدا مدن مقورن العمر مثلا لعبنا حواش الكيفية ديال الطريقة. لا نولي كيس نموت كل يرحم ربي لا نولي سلنين. ولكن الفترة اللي حقو قادير اللي غادا قراخ يعني اختارت لان الثقافة يعني لا حواش مثلا اللي سنتين مثلا جوية نسوس تختلف الايقاع نسنا تختلف سميتو. وبالنسبة للكلمات بزاف اغلبية درتي ميول الشعراء مقرنين زون يحيى بوقدير ترحم ربي الحسنة جماع عبدو طاطا يعني كلشي الفنانات كلهم مقرنين. عرفت الكلمة دارت تصنات باش تعلمت كيفاش يعني تنظم باش تضبط في الايقاع. لكن الناس تطورت يعني تقيت غير فخن كان هو تعلمت الكتاب يعني الحمد لله غير اني قادرين كي اصلا العائلة كله كانت شوي كان اهواوين كانت الهوا كانت سميتو داري باش ديني يعني اطول ربي العمر عمي اختي انت ايكا الشيخ نحيدوس حيت نكون درنا الثقافة احيدوس اقلال. ولكن القضية سمح لي صديق راه قاطعك القضية ديال نحيدوس يعني هذا راه كيسمو كريست احيدوس نيفاتي الداري خطرا ولكن دغيا كور داري يبقى كدوارنا اور نسين ما غالي يعني انقرض اشكو ورسين نكشي من كنا داس نتعلم. يعني امكتي نكشي من الشباب مكتزون ديك النيت ورسين زعما يسنوتني وراسني كال الفرصة ما زميت يعني داتني تحيدوس صافي دا تغول تغرد انه دارك زعما الفرصة ما كنتكش زون دا حواش مكده يعني داتني اللي تيرين اور نسين خلاص ورسين يعني هذا فعلا ما قلنكشي زعما ديس نتسمع ديس نتمونو هذيك التودو حيدوس راه يبقى دارنا كدوار دارنا ولكن دغيا كل يبقى غير غدوار نحتين ولا كله وليت تلعبني نموت نرحم ربي الله يجلسنا سون كانت ميدنا بعد اشقاء. ولكن قلت لي كران حاجة زعما كران فيديو نط كران يا ريت تعود حيت الطريقة اللي حتى اللي ستي سميتو الالفاظ درسن تلقى شوية ملغومه قاستي تسفلت باش تفكك تكمل كلمة انا تسدم دوك التنين خصها ضروري ماشي زون احواش تيباين الايقاعات الناس باين الكلمات باين كل شيء يعني غير بنادم يجتهد شوية تيري يتعلم ماشي زند حيدتك شوية اذا معقد. بالنسبة لنا نكون لا المناطق اللي الحمد لله درس نتاع حيدوس درس راه نزر غير هادي ميكنو حواش نسفل لي ممكن حواش فدد نوري باش نكمل الحوار نسولو كار فما الجمعية في تمسمون النوند ولا نسول ميك في الاعضاء كرا كلهم تغاوسوين ياضني ان شاء الله مرحبا. غما يدنا حامية نايتي يعني مسفليدن تيمسفليدين انت زين تومر ترى غابا ديالنا اوكزوم الحواش نتفرقالت فدادني وري غما يدنا. كدينا حاتي كليتي نيني ميانا امسفلي نتيزين توما ترنكمل مسوال دين بقيون حاسد الاعضاء ان تربوت نحواش نتافرقلت الذي نحس محمد السي صديق. داريا وسقسي في ماني كتختار الاعضاء اللي راهي المجموعة قاملتني سوى انني واش كانت نترجى، ولكن ضروري راه ديرين كران المعايير كران الشروط، خصها ضروري ديرين غوانا راهي المجموعة. يعني السؤال مزيان بخصوص قضية، حيت الجمعية نكون من ناحية نسكن الجمعية باش نأثر، ماشي وانك تجيش كان اعتراض مثلا تدي تسكن استاد ناقد مثلا تفديس المشكل، يعني وداك لك ديش مثلا كلان ام كريس يعني تيلي تاع المشاكل، يعني درت لي الالتزام اللي تدفع بعد الطلب سميتو الانخراط، اي وقع الالتزام، ومن طون الالتزام باش هادو راه كان القوانين اللي كانين صارمة باش غير انه غير ينضبط ويفق لنا الشروط اللي نسرت نكون المجموعة. ما الشروط تسرت غير هادي راه حس في الكرانيا نكا كنت زاكو راي انخرط نكوني زعما الشروط وركنت كان الشروط اللي كانوا معقدة. ناطق رسمي في كان الخاطر غير زيد نيت. يعني في الحقيقة اغلب يعني ولي داغ سميتو داغ يعني الطلب كان اتمازيرت دات نتسوتيت على حسب الكفاءة، لو الانسان يسدرش لا بعد الرغبة يسير يشتغل على المدى البعيد، هذاك تبين غير كي غندرا هذاك تبين حتى شكون اخي نفتس مازلت مثلا كان المناسبة راه كتبين بنادم اللي دارت له الهواء هي متتبع ديما هذاك يدفع الطلب راه السنين بلاتي ارض نزا غير فترة الانتظار اختنا غتدرس الشخصية الانسان بعد يسكي توفر الشروط من بينها مثلا اخلاق نسيت كانت يعني عالية، يعني لانه كنا تما قارد اللي رجل المقار، يعني خصها كانت الصورة تبينت الثقافة انه الانسان الا نكون تيستنس الاحترام الحشمة زائد يقدر المستوى الثقافي بالنسبة للطلبة راه مزيان، حيت غوان راه استفاد بزاف المشاكل، يعني غوان ديما انت déjà يفهم الحياة يسلم الطريقة سرد المجموعة صافي غادي تسياس سيميك الوقت نا كان سميتو الناس مرحبا بك فديك تتاوي زعما تورد لا كان الشروط اللي يعني وراه غاسنسكر مكران test ماني كاسيتحوش ما يسنى التسكر ايقاعيا عرفتي غير تسقطات غير الفترة الانتظار تسقطات تواكبت سميتو الحالة باش تسنت ما البلاصة اختي تحتاجات مثلا سيسنا اني تشطاح ناض مثلا سيسنا غنى ناض سيسنا ضابط الايقاع ناض بزاف الامور نقصا دات لي كان المناسبة مثلا اللي كان مسموح العدد اتفتن خصوصا اختي مغرب وانت مازال تتسنتو درنا اللي عدد محدود دانتو كلشي دات ديك الشمي لعبيان شوية ارت منات كي يسجس لان الشروطان اللي تريستيا سيس انت السودو يعني قلت انت دستني الله يسخر. هي غير كنا رازينا باش انت تكمل الصديق، يعني اذا نتمنى نكوني احواش اللي نتلعب كتمازيرت لا كنت مغرب ولا إد المهرجان اللي تيلين كتمازيرت تكازون ديك نيتي يط المدرسة تكين test au même temps، يعني المدرسة يعني دا سكات الفرصة كلشي يكشم لعب مرحبا بك كشم ديداغ دا قلنا غدا تكا test زون ديك والنيران ديك كشم ادا تيسن تا قلنا استيغانيت ما درتيكي سيكا زعما يسنيت مزيان انا اللي كنا مدهو، يعني باش انت ودي استفدت المشكل قديت تاتي تويت انت مرحبا بك زيد يلا مرحبا ارسنا نجموع كرا المناسبة مقورن اسكرا كانت مكريستو ورستيكي يعني تايدير اللي سنت كيت كاين دات تبنوت مزيان ياش كدي المهم راه تسكشم من الدور زوارنس الفرقة خصها ضروري سيت مزيان غير الاحترام المتبادل اللي درس الدراية الميدان عرفتي غير نقول اهم. الاعضاء اللي استخدمتني تيقام غير تيقام 28 29 ولكن من 2012 غير ديز نفس الاعضاء الدنويات واش كان لا تيكار بافكار بمشكانيا زعما ستني كان ديت نحغ البداية هو اللي سمينا الرئيس مزوار ونتربوت عبد الاله تلحيات لان بزاف الاخوان يظنين بيار أرضوان ياسين اشاريض يعني ديال العدد عابي عبد السلام ديال العدد الدراري كانت سنديتنا مثلا مجموعة غير الاول، ولكن اللي غا ديال ربي كملنا وين la licence نادي كمل مثلا الماستر يدفعي كرا سميتو ال concours نعطيك تيسي كاسي تقبل فتو انت ناس ربي اش كان داك الطلبة الجديد كل عام دق لين يعني الطلبة اللي دات لي البكالوريا. وين دا تسكشن دا هو اللي زريت مثل من هي الشروط اللي شكون وقت تمشي مازال déjà صافي تسنت ال test. نيت الدريه اللي سكت نيت مزيغ العمر هاتي نساو الفيسياد اللي يعني الله تقريبا. انت الحق انا كان اخر الملتحقين هو. لا الدراري يعني مزيسي شوية عبد الواحد. يعني لا الدراري من غير انت المهم تقاد كلشي تبارك الله. يعني تنسنت تمازير تكون كل نكا لا هادو شتي صغير تاتين مؤخرا كروك كنكتفى غير سونو دوارنا ردا أختي مثلا جند مثلا عبد العزيز عبد العالي عثمان ممتاز ولا امين كان غويد ادوار اللي كان الجيران نكون اخت مازير. المهم اسمع نكونوا اكدس كان عشاقا سميتو نحواش غير ناس نزيد كان الاضافة للمجموعة نقول الله يحفظ ربي. المهم سدت الأمور بخير على خير. اللهم آمين. غير كان اللي غدنيت كل الخير هذا اللي فولكين فلاس الحاج ماني كاس تجيراي غير لا كرا المشكل كرا الخلافات كراتون ماني ما قال الحكيم. كليتني غير باش تدينا. كليتنا ما سنت قوانين. مثلا نفتش كان المناسبة. توقع كان المشكل. دان تحاول نصلح الأمور عادي فات نفك غير مزيان. ولكن غدور فك غدور بدور فكان دان تلتحق وقت غنتواصل نقرات مع المجموعة. دان سراس بعض الضوابط. مثلا تي حالات كان مستجده باش نتناقش ودي هاتي غير كد نسكر مثلا اللي غنوقع هاتي خصها السلور اللي توقع دي خصها ان الباري ما نتجاوز سميتو خصها دي خصها نسكر كان الاجراء أو سواء كان مادي باش كيس ينتفع نيت الصندوق الجمعية أو كاع مثلا الرسمي. نادي اجراء مثلا قانوني باش تحدث انا انت بس مثلا تحبس يت المدة يقدر تديك تحبس توقف الأنشطة يت المدة ممكن 15 يوم ممكن مناسبتين ممكن ثلاثة ارجع غير باش انت السلري تعوض نفس القرارات التأديبيه باش هذا تي القرارات التأديبيه باش تستمر مجموعة دائما بنادم يكون على بال. نكوني كوكو سنة مكداد يعني اذا تيني ورنكو نخدم عشوائيين يعني كوكو سنة غونكي عشوائيين لحقاش دار غير لا دار غير النظام القانون دا فيس نسدو يعني الناطق الرسمي هذا انت الناطق الرسمي المسؤولية بالمحاسبه. اي يعني كل حتى حواش اي حتى حواش هذا غير جا الحمد لله نسدو مزيان. يعني زون الرئيس زون الناطق زون الناطق الرسمي زون وانا ديكش من قدام يعني بحال انت يعني القوانين ذات حتى الرئيس حتى هذا الرئيس ولا انت كلشي يعني القوانين اللي نسرس تسريع على الجميع كلشي نورت انت احترمنا يتخلص. ايوا صافي مزيان غير كان يا سي خصي انا غير لا انا الحمد لله غير جا نكون نسدو مكدها يعني نكون سواسية يعني الدري ديك الشمي قدام زون ديك الشم غير زون الدري يلاه ديك الشم دادي تا فيه خفنس يعني بعدا درتي لي القيمة ورات نتهماش يعني اذا درتي لي القيمة دات زون انت زون دي قديما يعني يا اما يسدوس الامور ني مرحبا بيس ورفيس انت سيدي وراس عجيب انت دي تقول تغردي. بما انهم تقام ايت دواريس تلكرا القرابة العائلية قران البعض. الحمد لله تيدنا الدراري لا دارنا السيد عبد الرزاق عمي علي يعني البداية الى البداية المجموعة الحمد لله الا زيد نغاو كيف هو تي الدري الوارث. الحمد لله هاتي غير الصورة اش قاسي تفت يعني كري يعني تربط المجموعة هذا نكون كيس بزاف اغلبية مثلا نقول في العلاقة الاب والابن قدرنا نتافتو كري جايوس نعمس نكرا درنا مثلا الاخوان جمال ديوما اسماعيل اللي نديتنا الدراري مثلا كان الجيران العائلة مثلا ياسين محمد كله الكنيات درسني كلنا العائلة الحمد لله صافي غير يصير تسكرت الفرقة نحواش تربوت نحواش غتوزوم كازا غير نصور له كازا لا الفنون يالنين يا المدينة يمقون مانيك خصوصا غير البداية اللي غد بحراتوش كان مانيك يقال الوضع تيني غير شقال الحال شقال الحال يعني تراكي مزي درا كي الحماس نا نتزوريه استاسس ترى تسخط الماتريال ترى ولكن الخدمة تيسول يعني الاستمرارية. يعني شكون دات لينت بزاف الفروق دات السغانت الماتريال دغيا كيساهل يوجد تسخت يوجد تسخت اللونين دات سكرت التندوم تسخت اللباسي وانما يعني بحال مثلا اطمس درت لي السمعة للفرقة. التديغان الاساسي. يعني دنتي لي بعض المرات داك تينينا ودي العائلة دنتي تحضر المناسبات داك تينينا ودي هاد غير عائليات كاع هاد نراكن كني اشكون زرقا ولا احترام زرقا ونكدها تكرا داي تحصن. يعني بحال مثلا داك المناسبة كرا زي ما ورسين ما مكرستيني خص الحيت يعني داسكار ال recommandation، يعني كرا ديسكار اي التوصية ديتيني ندير الله يعمر هذا رازكان هذا الرون متنزكان مكدد. يعني سهلة تاسس الفرقة، سهلة تاسس الجمعية، ولكن باش انت تخدم مزيان الفرقة تسدو الاستمرارية لازم كديشقان. ترجع زيت كراس واتي حقا ان كل اللي الاساس زعما ما كتبين كاين التحديات باش راه ماشي سهلة. النعم الاول النعمة ماشي ساهل. هذه الثقافة اللي كان الوسط وراك سيسن والو من الصعب جدا. ولكن اخي لا ماشي الاستمرارية تدي الجودة، حيت حتى الانسان لو قصنا غيخدم كان الحاجة خصها تخدم سنية القلب غير انه كان في الحمد لله الصورة اللي يفول كاين المجموعة ديالنا كلين تقارب تقريبا تميز بزاف الحوايج غير في دارت لها السمعة الا دارت الصيت وما الدار البيضاء. حيت غادي نوري مثلا البدايات لانت التحديات. مثلا انا راه صعيب باش انك مثلا تقتني مثلا اللبسه. الحمد لله تيدارنا غير التنوع مثلا اكثر من ثلاثة يعني ولا اربعة ديال سميتو الخير. يعني نكونوا رانتو اجميل نتمازيرتنا دوي اللي دنوفا. حيت مثلا نكون نقدر انا كنلبس اللبسه يت المدة دا فيس نتلعب اللي غادي نزرع مثلا راد نضحي اللبسه غادي ندس نتاوي الدار نفلت دا غير نتمازيرت. يعني لا سميتو باش اتحبب الانسان ان الثقافة نحواج هذا كان اشكون نسكرت نكون خيرات باش غير نتميوز نقراتنا غير المعاونه قراتنا هذا كان نعم اهداف كان نبيلة في الاساس. رادني وري باش نساولو كاع في فما سنت مسمونت في الجمعية ديميك المهرجانات غلان المهرجانات دي يردي النكرة اجي تاكل نوضة الزوار نصف ديميك نحواش فهاد ادني وري غادي نحيي انا ينتي انتي زين تومرت ورناسين ما يغنى الدنيا لنال كل يغرسنا ولنا لا لا كل يغرسنا ولنا لا لا كل يغرسنا ولنا لا لا كل يغرسها. مرحبا سرون بركة ديالنا حتى كليتي أضنين. نكمل سوال تربوت نغض الأعضاء تربوت نحواش نتا فرقالت. راه نساولي مك في الجمعيات نيتا حرس كرم التأطير. دريت مزينين هاد الحشو مزينين اللي رانا، ولكن من الادوار نغد من الانشطة يضنين استصدار الجمعية تنسكر مثلا غدا تسكر الجمعية، خصوصا يزد غير حاصر الجمعية الانشطة نصف ما هو فني ثقافي غداروا نحتكر الانشطة الاجتماعية بما انها ترتبط ديال المنطقة كلينسن اكدز زاكوره المناطق اللي خصها قد النشاط نغد العمل الجمعوي الاجتماعي بالدرجة الاولى. يعني سميتو بالنسبة للجمعية اللي غادي اللي اسسنا كلنا غير البدايات، ما انا كنت الجمعية 2016 خصنا ناسس. نسرت من بين الاهداف انه خصها باش تاتي الاستمرارية خصنا ناثر سميتو المجموعة نقني بعدا اولا نحمى ايجابيا نقني بعدا قانونيا باش ادور تفقت مثلا تحوش كان المنطقة كان البلاصة بدون سميتو اش تسكت الفوضى ندميت يوقع كان المشكل، يعني تجرد ديك الاعضاء المجموعة نكون نسكر سميتو باش نخدم قانونيا. دار الشباب داك اشتغلت يعني اللي كان مثلا تذكرت الطلبي دار الشباب داك تذكرت عندك تما الدراري تكرم الحصص ناضي لك الاجتماع كان المستجد غادي قال الاساس. بالنسبة للانشطه نكوني الحمد لله الجمعية تفكير ان سميتو الافاق هو اننا نوزع الادوار قراتنا مثلا لانت اللجان من بينها مثلا لجنة التواصل لجنة اللوجيستيك دا تخصو لجنة التواصل يعني برئاسة محمد شريف من بينها سميتو السي محمد مثلا اللوجيستيك دا تخصو كان الماتيريال نسميد اللي راه غيتكلف باش ضروري خصو كان ضروري خصو كرا يدبوا الفلوس يعني غوينا الاثنين دينا دارت العلاقات الامين للجمعية اللي درنا لهاد سميتو اللجنة خاصة مثلا بالانشطه مثلا الرحلات تيلي العيد الكبير تسنت الزحام اللي تيلي مثلا غير الكيران باش يعني الانسان درت الصعوبة يفتوس المحطة يقدر يخاطر العمر ودرت مثلا يستحمل يبدا غمس المحطة المدة دانس كنا نكرروا مثلا الكيران يعني تدار الشركة انا ما درت الترخيص للجمعية الترخيص للجمعية مثلا ضحيتي الكارنه 90 على حسب العدد خصنا نور خير انا اللي غير باهر غمسنا مزيان نسكر باش انت ما قرديسنا غير اللي داسني يقربن باش كل نمون من هانيت تحيط الصلة منها تقوات يعني العلاقات باش تقنتني يعني علاقات مزيانه وطيبة صافي. اردني نفتو غير كان الحمد لله هاتي غير كان دازت السودا سميتو الجمعية غير كلسه مني حدا كوني اغنفت بزاف مازال تدخلت الانشطة هي التاثيريه لقسم داغي لا كانت مغرانه كان مجموعة ديما انا قريت الدراري المزينين اللي غنتزار قال الخلف ان شاء الله سلو قدام اردي تحضر نديتنا دير تحوشون غير كديم كد ستدو هذا قبل تدو من غدا تدرو مكرا المناسبة تمغران غدكرا الحافل نغدكرا ارتكر لي ريبيتيسيون تعود من خير هاد نغد الخير ديجا يوجد تحفظ صافي ساعة كتاش كامل الحمد لله. في الحقيقة درنا كوني غاد تبارك الله وجات يعني الدراري غير كلسه مني الذاكرة يعني خفيفة دغيا داك استلمات الحاجة دغيا حفظت الحمد لله تسدنت الامور بخير وعلى خير. نكوني فعلا واخا نلقى جمعية بزاف من التحديات نتمنى ان شاء الله ان نحقق بعض الاهداف اللي ورثت ديك داخل الاستطاعة حاليا باش مثلا من هاني ال transport يعني اي وين سميتو مثلا خاص بالجمعيه باش هذاك تيلي يعني الحرية. نرسل نكوني نفتح بزاف سميتو بطاقات الفنان مثلا يعني déjà ندفع بزاف الطلبات على اساس نتوصل شي بطاقات الفنان وسميتو المشاركة في المهرجانات. علاش وراون جواب نغدروا نكرا الاكراه كوني غماس الوراق نو بعض المرات بعض الاكراهات من بينها مثلا الاستمرارية خصوصا قطفات ال demande تحكت انه كان شوية ولا ريق تزريت قلت لي الاستجابة يعني سميتو تراجعت غير انه كان المشكل حاليا. بالنسبة للمجموعة الجمعية يعني الحمد لله هاتي واخا غير كان تسوده بخير على خير غير كلسه مني يعني كنا درنا بعض الامور. مثلا من بينها مثلا نرى سكرنيت الصنون، يعني المسائل نكون باش يختفي تسكر المناسبة باش كنا نتفق المشكل. وين كتحتوي. لا، حيت تيلي مثلا المهرجان كان المناسبة نتذكر كي تخصو شكون مكبر الصوت غير ديجا مهم سميتو ال matériel باش بنادم كلها كيستفيد، ماشي كور نخدم هكاك حتى تيشقى باش داك يستفيد ما تينيت ما تسكرت. نسيتي ما كله لكم الاهداف النون. ان شاء الله. ان شاء الله. اكون سقسح ماس ناحية احواش نزاكوره نغد احواش نتفر قالت بالضبط باش هادو ندور التمام احواش نياضنين غير ناتي كوتن، ولكن ما تمياز وين تفر قالت. احواش نتفرقالت يعني مسيت تمياز، يعني نغيانينا احواش نتفرقالت نغدنيني احواش نقدس، يعني قلنا احواش نقدس زي تيكان النوع نوع حواش كلوت. يعني اشكوز منتيني احواش ما كدي بداو كل اصل حواش يكات تلوات، يعني مكليتيني قديما يتواراو كتلوات يموت كوارزازات النفيس ايت مزقيطه نغديتو قدس. يعني احواش الاصل حواش نكني ما غادي كي كان تلوات، يعني قليامات القايد القلاوي سدوت ايت امزن الدغا ايت وارزازات وعاد سنكني. يعني الاختلاف نسن غير ويد زعما المنطقة تاعها، الاختلاف اللي كيسيلان هو انه يعني زوند ايت وارزازات تسكن تلوات نتني دادي تحوشون تفرخين دادي تحوشون تايشين نكنيوهو، يعني وردين زعما وردني فيها حواش غا كيسيلين تايشين مكدا وري لي حواش نفرخين غدا لا وردار غير لي نهائيا. يعني اذا مناسبة تحوشون تاع جالس تيمغارين واحد لا، ولكن كفرقه كي حواش لا ورتلي يعني ارتيلين تايلي الفرق تا الايقاعات، يعني دايتي لي بزاف الايقاعات اللي نسكار زوند الايقاع قناوي داكيس زعما اللي تنطمز داري الطاطا اريتي لي الايقاع المقلوب اللي هو المساق الى الايقاع العادي اللي بالتونسي ميك اريقلي واخا فيهم حتى ينقن ولكن مزيان. المهم احواش اللي داغ الفرق ما بين احواش، يعني بحال مثلا تيني تاسيكات داغ ندرعه اللي داغ حواش اللي كيس الفرق ما بين دو حواش اللي لا نقا سميتو نسوس، يعني حتى وتسوس هاد كيس سيني حواشن سيلا نواني حواشن اللي هو حواش العواد تسنت هو اللي قرب من طير البحر. انت درتي تيلا الايقاع صافي تعوات ايت بعمران تتسكي والنيغ نوتني درتي تيلا الايقاع. اما نكون تيلين الايقاعات مختلفة تتفراوت ولا انت تداكسي لا كيس حواش نتفرخين وحدو تيلو حواش اللي خلطنا ما بين اركاز نتفرخين يلو حواش نيركاز الي داغ تاودو حواش نطاطا اللي هو انت يمزد قناوي اسنت تسمى احواش قناوي اتسنت الايقاع نسنت دي تميلي بزاف الضربان القناو. لان منو المهرجانات المغرب إزلين الفنونات الشعبية اللي سنتين ريحه سنحي ساعة تحضر مظن المهرجانات هذه ساعة ونقرا ها المهرجانات الناطق الرسمي. والحمد لله غير كلها منيح واخا لانت مشاركات déjà غمس المهرجانات، ولكن غير دوري تدي نحقق نرسل نحضر المهرجانات ان شاء الله. طموحي حلا حيت مثلا نزري المهرجان غمس كتن ورزازات يعني وين الفنون نيت وين حواش نيت وين حواش نيت اللي تيلينك شهر 6 ورزازات شاركت يعني تربطنا كنا الحمد لله تكليت الصورة اللي كان يعني مميزة. تقريبا المهرجانات بزاف لا نيت المهرجانات غير المنطقة ذا نحن نيت نكون غير كاد مثلا تيليك الامسيه نحكي المهرجان راه سميتو راه جلسنا نتحضر جلسنا كان حضورنا ولا نكونين غير، ولكن الحمد لله ماشي نكون شكون اشتغال المجموعة ولا غير الدار البيضاء غير دها مثلا عرفتي نفتس ميزاريا نفتس وكادير نفتس السماره نفتس العيون يعني كاتي ميزاريا مراكش جديدة يعني تبارك الله فاس مكناس يعني طنجه ندور فين حتى يعني كامل المغرب. كامل المغرب نفكات يعني الشمال سأل الجنوب يعني كتزامني خص التوصية اللي سنساو لي يزورن يعني لا ننسي نمد منكرت كنت مغرا كدا كازون عجبسن يعني صورنا غن السماره يعني تسنت المسافة اللي لنا ما بين قديد دار السماره كان بامكانهم زعما تسولني كران كان الفريق اللي لاني غير كنت كانوا قادر قرب مثلا، ولكن كنا نراكن كوني لحقاش déjà نزراكون تعجب ما غنراكن كوني يعني هاد المهرجانات اللي سيساوني الصديق يعني الا الحضور نغ او نكذب حضور يقلق وراه نتحضر بزاف في المهرجانات يعني المهرجان نكاتي المهرجان زعما اللي تنكاسو كاس اللي غنكاتي كت مدينة جديدة تغريغ نفيس جمعية تامونت اللي كتحتفل سيد الناير اللي هو تسمى دغيك عطله وطنية نيد الناير. راس السنة الامازيغيه. نحاضر نيت سوا ما سد ديالنا المهرجان اللي هو ليالي الصحراء الا قديت تنظمت الجمعية المجتمع المدني قديت انفا تنحضر كيسات كاسليغ. مزيان. يعني الا الحضور، وانما نكونوا ماشي من تطمح. وراه نتطمح ان شاء الله وكار ان شاء الله. حتى غير نساول غير كاد الحضور اعلاميا يا غانتيني حواش انت ف نصدر احواشي قوت الان ما تقوتنين، ولكن غنساول الحضور الاعلامي انت فدروس الانواع اللي تبين اللي في ثلاثة فوت باهر زعما علاش غير كاد ما ديونا الا غير الخيرات. اتساول غير كاين يعني تخصصي ديالك. يعني مكاد نتمنى يعني الاعلام السمعي البصري المغربي اريفال شوية الحق الموسيقى الامازيغية، يعني اورن السنة ديز المتطلبات الجمهور كيكا، يعني شكون تيلي الجمهور المتطلبات نسي خصها القنوات الاذاعات هاد البنت الربا الجمهور ايكرانت الاستمرارية دور نسين، يعني ما غالي قد تهمنت بالضبط يعني الموسيقى الامازيغية الفولكلوريه. يعني ورا نتمنى زعما احواش يحضر التلفازه، يعني احواش نغد تاحيدوس نغد تعوات ويد هذا نغد الركبة ويد تسمى الاحواش ولا الموسيقى الفولكلوريه. يعني المهم من المحسنات الاعلام السمعي البصري المغربي ديك نتمنى الحضور الموسيقى الامازيغية عامة تيلي الفن تا groupé ترتيلي ال vision، يعني تسن كيد الرواد ال vision كتسكانسوس الا ريباب vision لا بزاف الفرق، يعني راه حضرت يعني تدها كما يسمى لازم تكان البادرة، وانما نكون اذا تطمح يعني كفنانين الاحواش الاحواش ولا فنانين الموسيقى الامازيغية الفولكلوريه عامة، يعني اذا تطمح بزاف باش انت تحضر الاعلام السمعي البصري المغربي، سواء القنوات سواء زون البادرات اللي تسكرم كوني تحاضر ما غادي راكم تشكر مرة اخرى باش انت نحاول نشرح بنادم شكون لا نورسينك مي حواش، يعني انت زون السيني تاع حواش انا كورت السينغ، يعني ام غير تزار حواش خت التلفازه غاسي تسمع غير الراديو اديري سن ما يكنا حواش، يعني غير المشكلة تايلان ورسين زعما السبب نسمى تيكان. ان شاء الله راه نسيتي ممكن الحضور دوما غير المهرجانات غير الاعلام غير المغربيين طبعا ان شاء الله. يغترم كنا تختم سكران تقولي سكران الكلمات راه تشكر من الاعضاء تسلم فايت مازير دينا ترام. ومهم نتشكر بعدا كنا فرح نتشكر ميد راديو البرنامج نتيزي تمر تشكر كل شيء يعني امسفليد عزانين ان لانغوغنس المغرب ولا برانس خصوصا فعلا ضروري شكون كنا ما يمكنش نكون كاع الممثلين طبعا حقا نتشكر تفرقال ثمانيا ولا كل مزقيطه ولا زاوره ولا ورزازات الحمد لله ولا المنطقة كاملة جهات درعه فيلالت. نتمنى يعني ايسدوم ربي سميتو الافراح غير باش درتو حيت الجمعية اللي خص تستولح تشارك بعض المبادرات اللي يعني انسانيه تزري القضية الزلزال مثلا الحوز اللي يزري كاع حادثه مؤسفة. الحمد لله الجمعية تبادر تشارك القافلة المساهمات الحمد لله. لأن بعض يعني الامور اللي كاين وطنية تحاول تخدم ولا كيساس الرسميات دار. نتمنى ان شاء الله المغرب يزيد لقدام القيمة بزاف في الفنون يعني الامازيغية يعني على راسها احواش لان انت درس سميتو التلميذة انت المكانة اللي كان مشرفة. نتمنى المهم كل استثمرت الامور بخير وعلى خير. راكم تشكر الله تفهمي سولة سي محمد الكلمة النخ. يعني اولا بعدا كنت تشكر لاله فرح حسن تعواتها مرحبا. تشكر الدراري اللي تيخدموا الناس لا واللي لعبنين ولا اللي لعبنين. نشكر الطاقم التقني راديو ميد راديو. عذبتنا السديدة غير ميك شوية الله ودي كنا عذبنا سميت مرحبا. غير دارين كاينه الرسالة يعني كاعلامي يعني رتم نظم كديك الاعلام يعني دارت الرسالة المسؤولين الاعلام السمعي البصري المغربي ولا الهيئة العليا يعني اتوفر يمكن من الشروط القنوات المنابر الاعلامية باش انت اتحضرنت. التراث الفني اللامادي، يعني شكون كتزو شكون ديك نيتو تقول تزر بنادم الا ديش كان وسير يموت. ارتشكار ايت البلاد دارنغ تشكار غيت زاكورا كلوتن ايتو قدز بالخصوص يتفرقالت ولا الفرقان وحواش نتفرقالت تالي لا نكتوزوم البلاد نغ نوتني اذا غي كان الفرصة صراحة الله نتشكر نوتني اذا غي دعمن باش انت انكشم زبدة على الخصوص ين السيد الله يجازيه بالخير، يعني غي غادي ناخذ كلشي نتا تربان الدراري تاع اللي هو عبد الصمد يتعطى دا سنتيني ضد صمات. شكرا لك ضد صمات، يعني الاحترام يعني ميغا ميغسي ودي كاع الرايس نحواش نت الفرقان تفرقلت. السلام ولاد افيس نتسلم ضد صمات. تنميرت نون السي محمد اشاري ضد السي صديق بقادر. تنمرت نون في غادي نحت حدا مواسة تنمرتي كله يعني من الدراري نتربوت نأحواش انت فرقالت. تنمرت نون يستسمح لي غادي نحت حدا مختيزين تمرت. تنمرتي تربوت نسيس غساد عبد الرحيم سابقي كريم نيتسي سامي عارف عز الدين شكلاط أسامة زواكي عايدة الشرادي. تنمرت نون إميانين تميانين ار تيزين تمرتيادني. ربال بالزوام غيت ريتان من الراجي ونقرق أرواحا منا غيت ريتان من الراجي ونقرق أرواحا.